السلام عليكم. غادي نكملوا دروك الدروس ديالنا، ويكون عندنا اول فيديو. الموضوع ديالو هو كريي اي جيري دي بريزونطاسيون. في وسط هذا الشابيتر هذا عندنا اول حاجه هي كريي دي بريزونطاسيون. غادي نشوفوا فيها كومون كريي اون نوفيل بريزونطاسيون فيرج، وغادي نشوفوا كذلك كريي اون نوفيل بريزونطاسيون personnalisée à partir d'un modèle, importer des fichiers texte dans une présentation, importer des documents Word à partir d'un plan dans une présentation. تاني حاجة غادي نشوفو هنايا هي mettre en forme une présentation en utilisant un masque de diapositive. غنشوفو فيه هنا appliquer un masque de diapositive, ajouter une nouvelle disposition, modifier les dispositions existantes, ajouter une image d'arrière-plan, contrôler les numéros de page, insérer un en-tête et pied de page, modifier les thèmes de la présentation. Alors غادي نمشيو باش انني نكري واحد نوفيل ديابوزيتيف ولا نوفيل بريزونطاسيون بليتو فيرج. فانا تنجي ليكون ديال باوربوينت، تندير عليها دوبل كليك، كيتفتح عندي باوربوينت ديالي. الوغ من هنايا كيعطيني انني نكري بريزونطاسيون اللي هي جديده. يمكن ليا نختار اوفغير دوطخ بريزونطاسيون، لكن ديجا انا مسجل شي بريزونطاسيون قديمه. يمكن ليا نشوف واش مسجله في الوان درايف او لا وان درايف بيرسونيل ديالي، او لا مسجله في الاورديناتور. نقدر نقول باركورير باش نقلب في البيسي ديالي لوكالمون فين هي كاينه مسجله، او لا نقدر نكري اون نوفيل بريزونطاسيون ابارتير دان موديل. الوغ رجع نوفو، فهما هنايا كيعطيوني واحد لونسومبل ديال لي موديل ديجا موجودين من عند مايكروسوفت. يمكن ليا نختار انا اشنو باغي هاد الموديل ولا باغي هذا. كل موديل انا كنكليكي عليه تعطيني لي زيكزامبل ديالو كيفاش داير من الداخل. هادو كاملين سون دي موديل اللي هما بري ديفيني بار مايكروسوفت. او لا نقدر انايا ندير ريشيرش اونلاين على اون بريزونطاسيون، او لا نقدر نكتب مثلا في لي كاتيجوري بريزونطاسيون كليكي عليها، لكن هنا خاص كونيكسيون تكون عندي ديجا في البيسي ديالي. الوغ فانا اختار البريزونطاسيون، فوالا هو عطاني واحد لونسومبل ديال لي موديل اللي متعلقه بالكاتيجوري اللي انا اختاريت. او لا نقدر نرجع مثلا نقول لي بغيت دي بريزونطاسيون اللي متعلقين بالسبور، فهو غادي يعطيني واحد لي موديل اللي هما متعلقين دائما بالسبور باش انني نصايب لا بريزونطاسيون ديالي اللي انا بغيت نخدم عليها. الوغ نشوف كاع لي موديل اللي هما كاينين عندي، نختار الموديل اللي انا عجبني. باغ اكزومبل مثلا هذا تنشوفوا فوالا كيفاش هو داير. باش انني نكري موديل من هاد بريزونطاسيون هاد الموديل يلزمني نقول لك كريي، وغادي يبدا يكري ليا. نمشيو نختاروا شي موديل اللي هو متعلق بالإديكاسيون، شي حاجه اللي هي قريبه لينا حنايا. نختار مثلا هذا، نقول لك كريي. اوتوماتيكمون هو غادي يدير لي تيليشارجي من الانترنت وغادي يكري ليا الموديل ديالي. فوالا كيف ما تنشوفوا الموديل هو ديجا بري ديفيني، هو قدامي وعاطيني هنايا لونسومبل ديال لي ديابوزيتيف. هادو اللي تيكونوا هنايا فهما كيتسموا دي ديابوزيتيف. سي بيان، عاطيني مجموعه ديال لي موديل يمكن لي ناخذ عليهم فكره باش انني نبدا نصايب بريزونطاسيون ديالي. الو دوزيام بارتي اللي انا عندي غادي نخدم عليها هي درك شفنا كري اون نوفيل بريزونطاسيون فيرج، كري اون نوفيل بريزونطاسيون بيرسوناليزي ا بارتير دان موديل. درك غادي نجيو نشوفوا امبورتي دي فيشي تكست دون اون بريزونطاسيون. الوغ مثلا انا عندي هذا هو الموديل بغيت نخدم عليه، ولكن عندي واحد النص كاين عندي في واحد الفيشي تكست تي اكس تي، وبغيت ندير ليه امبورتي هنايا. فهنايا باش نقول لي امبورتير يلزمني نمشي ونقول لي او فيشي ونقول لي اوفغير. ابخي نقلب فين انا كاين عندي داك الفيشي تي اكس تي ديالي، واش كاين عندي في جوجل درايف او لا كاين عندي لوكالمون في بيسي. بالنسبه لي انا هذا المثال كاين عندي لوكالمون في بيسي. غنقول لي باركورير وغادي نمشي نقلب عليه. انا مسجلو ديجا هنايا اوبجيكتيف شابيتر 1. فوالا نتوما بار ديفو في الاول غادي يكون عندكم بليطو كوم سا، غيكون عندكم بحال هكا تو لي بريزونطاسيون. في الفيشي تكست ديالي ما كاينش، فهو تيافيشي لي فقط لي بريزونطاسيون اللي هما كاينين عندي في داك الدوسي.
باش انني نافيشي لي فيشي اللي هما تي اكس تي خاصني نجي نشونجي لو تيب. تنجي لهنايا وكنقول لي تو لي بلان اللي ليكستونسيون ديالهم ها هما تي اكس تي ار تي اف دوك اكس انسي دو سويت. فاش غنكليكي عليها غيوليو يبانو عندي فقط لي دوك اكس اي تي اكس تي. فوالا هو تكست ا امبورتي لي ليكستونسيون ديالو تي اكس تي. غنقول ليه اوفرير. بذلك هو فتح لي واحد بريزونطاسيون اللي خدا المحتوى ديال داك الفيشي تي اكس تي وحاول يحطوا لي هنايا في وسط لي بريزونطاسيون. هي كل ديابوزيتيف كتحمل المحتوى ديال داك الفيشي تي اكس تي. يعني الا مشيت انايا وفتحت الفيشي تي اكس تي ها هو قدامكم، انا هذا هو المحتوى اللي عندي فيه، وكما تشوفوا ها هو جابوا لي هنايا في لي ديابوزيتيف. او لا نقدر نقول ليه كما قالوا لنا هنايا في لابارتي الاخرى امبورتي دي دوكيمون وورد ابارتيغ دان بلان دون اون بريزونطاسيون. انا ديجا كاين عندي واحد البلان في دوكيمون وورد وبغيت ندير ليه امبورتي هنايا. يعني ديجا كاين عندي واحد المحتوى اولا نص في واحد الدوكيمون اللي هو وورد وبغيت ندير ليه امبورتي هنا وسط البريزونطاسيون عندي. فانا كنمشي لاكوي نوفيل ديابوزيتيف وكنقول ليه ديابوزيتيف ابارتيغ دان بلان. سي بيان. الو ترجع لهنايا. فهو في الاول راه كان بحال هكا كان فقط يافيشي لي فقط لي بريزونطاسيون، انما انا خاصني نجي نقول ليه تو لي بلان تي اكس تي باش يبان عندي هنايا. وها هو دوكيمون وورد لي ليكستونسيون ديالو دوك اكس اللي غيكون عباره هو لو بلان ديال البريزونطاسيون. ونقول ليه انسيري. وكيف ما تلاحظ هنايا ها هو هاد المره هذه انسيري لي داك لو بلان داك المحتوى ديال دوكيمون وورد دار لي انسيرسيون في وسط هاد البريزونطاسيون. نتاكدوا نمشيو نفتحوا داك الدوكيمون وورد. ها هو دوبل كليك. كيف ما تنشوف في المحتوى ديالو انا فقط حاطها اكزامبل. هذا هو المحتوى ديالو. فهو ديريكتومون دار لي امبورتي في وسط هاد الديابوزيتيف هذه ولا بليتو في وسط هاد البريزونطاسيون اللي انا عندي. الوغ بالتالي غادي نكونوا شفنا كومون امبورتي دي فيشي تكست دون اون بريزونطاسيون اي امبورتي دو دوكيمون وورد ابارتير دان بلان دو بريزونطاسيون. دروك غادي ندوزو نشوفوا المرحله الثانيه اللي عندنا واللي هي mettre en forme une présentation en utilisant un masque de diapositive. يعني هنا غادي نشوفوا كومون ابليكي ماسك دو ديابوزيتيف. باش انني نابليكي ان ماسك دو ديابوزيتيف فانا كنمشي افيشاج وكنمشي الماسك دي ديابوزيتيف جروب سميتو مود ماسك وتلقى عندي ماسك دي ديابوزيتيف. شنو هو هذا الماسك دي ديابوزيتيف بصفه عامه؟ ماسك دو ديابوزيتيف هو واحد الماسك تنطبقو على البريزونطاسيون ديالي. يعني كيفاش الشكل بغيت تكون بريزونطاسيون ديالي. فين ما قلت ليه هنايا انسيري ليا بريزونطاسيون ديابوزيتيف يعني كيكون واحد الماسك، يعني واحد تيم ولا واحد المميزات مخصصه تطبق ماسك. واضح؟ انا فاش كنكليكي عليها كنلاحظ بانني انتقلت المود ماسك دو ديابوزيتيف او تفتح عندي اونغلي ماسك دي ديابوزيتيف. الوغ هنايا يمكن لي نتحكم بزاف ديال الحوايج اللي متعلقه بهاد الديابوزيتيف، وهادو اللي تيبانو عندنا حنايا فهما دوك لي موديل دو ديابوزيتيف اللي انا كنخدم عليهم. لا كنت رديت لهم البال فاش انا كنقول له نوفيل ديابوزيتيف تعطيني هاد لي موديل هادو. فهاد لي موديل هادو كاملين هما اللي تيبانو عندي انا في الماسك. يعني هاد لو تيم ديال الاوفيس هو هاد الماسك هذا كامل كيمكن لي انني نتحكم فيه ونبيرسوناليزي كيف ما بغيت. نزيد بلاصه لي تكست، نزيد بلاصه لي زيماج. الوغ انا كنبيرسوناليزي بالطريقه اللي انا بغيت. الوغ شفنا هنا كيفاش ناكتيفيو ماسك دي ديابوزيتيف. النقطه الثانيه قال لك هنا اجوتي اون نوفيل ديسبوزيسيون. الوغ باش انني ناجوتي اون نوفيل ديسبوزيسيون يعني كانني كناجوتي موديل جديد اولا اكزومبل جديد وسط الماسك. الوغ انا كنقول ليه ماسك دي ديابوزيتيف وفي جروب موديفي لا فورم دو باز تلقى انسيري اون ديسبوزيسيون. فاش كنكليكي عليها تنشوف بانه عطاني ديسبوزيسيون جديده. يمكن لي انا هنا دروك هاد الديسبوزيسيون هادي نتحكم فيها نموديفيها نغير منها بالشكل اللي انا بغيت. وهي النقطه الثالثه اللي مطلوبه منا موديفي لي ديسبوزيسيون اكزيستون. انا غادي نجي دروك مثلا لهاد الديسبوزيسيون وغادي نحاول انني نموديفي فيها. فتشوفون انني مسحت لا زون الاولى او ليسباس ريزيرفي الاولى. يمكن لي دروك انني بيرسوناليزي كيف ما بغيت.
الو باش انني نزيد بلاصه لو تيتر فانا كنجي مثلا كنقول ليه انسيري ان اسباس ريزيرفي، تيقول لي اشنو بغيتي تحط في هذا الاسباس، واش بغيتي تحط كونتوني ولا تكست ايماج جرافيك تاب سمارت ارت سيبور ايماج اونلاين، اشنو بغيتي تحط. نجي نقول ليه مثلا بغيت نحط تكست ونجي ونرسم بلاصه لو تكست، يعني هاد البلاصه هذه راها صافي ولات ريزيرفي بور لي تكست. الوغ نجي نقول لي انسيري اون اسباس ريزيرفي مثلا نقول لي ايماج، نجي مثلا نقول لي هاد البلاصه هذه انا بغيت نخليها الايماج، يعني هي ولات موجوده هاد البلاصه راها فيها فقط لي زيماج. نرجع لهنا ماسك دي ديسبوزيتيف نقول لي انسيري مثلا هنايا دير لي جرافيك، نعاود نرجع عاوتاني هنا نقول ليه مثلا هنا دير لي سمارت ارت، نعاود نرجع عاوتاني مثلا هنا ونقول ليه وهنا دير لي جدول. بذلك انا لا ديسبوزيسيون ديالي هي اللي بيان كونفيغوري دابا سي بيان. الماسك ديالي درك وجد لي هاد ليكزومبل هذاها، فانا الا درت ليه ديزاكتيفي لو مود ماسك رجعت مثلا نقول نوفيل ديسبوزيتيف، فانا غادي نلقى داك الشكل اللي انا رسمتها هو ديسبوزيسيون بيرسوناليزي. فاش غنكليكي عليه هو موجد ليا كلشي بلاصه لو تكست. كتب هنايا تيتر ديالك موجوده بلا ما تحتاج تمشي دير انسيرسيون لشي حاجه اخرى. ايماج هنايا ما تحتاج دير انسيرسيون ايماج كذا، يعني تجي ديريكتومون كتكليكي تانسيري ايماج ديالك. بغيتي ترسم جرافيك كليكي رسم الجرافيك. الوغ كانني وجدت واحد الماسك او لا واحد لوتين انا غادي نعود نخدم عليه ديما. المرحله اللي موراها اجوتي اون ايماج دارير بلون، مثلا انايا بغيت ندير واحد ليماج اللي تعاود عندي مثلا في هاد لارير بلون هذا ديال هاد الديابوزيتيف، فانايا غنمشي لافيشاج وغادي نمشي عاوتاني الماسك ديابوزيتيف وغادي نلقى عندي ستيل دارير بلون سي بيان. الوغ نقول ليه ميزون فورم دارير بلون، غادي يفتح لي هنا ويقول لي اشنو بغيتي دير في هاد الخلفيه، واش لون ولا اللون اللي هو ديغرادي متقطع ولا ايماج. غنقول له مثلا ايماج، نمشي نقول لي فيشي نمشي نختار مثلا انا واحد ليماج عندي باش انني نديرها اونارير بلون. ناخذ مثلا هذه نقول لي انسيري فوالا، تلقى بان مثلا هذه موصف مملال دات هادي كوم اون اريير بلون. هنا عندي لو ترونسبارون ديالها، يمكن لي نتحكم في الشفافيه ديالها تكون شفافه او لا تكون واضحه بزاف. الو نقول لي اونفان ابليكي بارتو باش انه تبقى في كاع لي زوطخ ديابوزيتيف. كما تنشوف هنا ايا ولات الماسك مملال مكتوبه فيهم كاملين. الو نرجع هنا نقول لي ديزاكتيفي مود ماسك، طلعت بان كاع لي ديابوزيتيف عندي ولات عندهم واحد الخلفيه ديال واحد التصويره اللور اللي هي موس بني ملال. هنايا قال لي كونترولي لي نيميرو دو باج. بغيت ندير انايا الترقيم لهاد لي ديابوزيتيف ديالي انايا اللي انا كنخدم عليهم، بغيت نرقمهم، فانا كنمشي لانسيرسيون وكنلقى عندي هنايا نيميرو دو ديابوزيتيف سي بيان. الوغ تنجي هنايا تنقول لي نيميرو دو ديابوزيتيف، لاحظوا ها هو ولا عندي هنا لو نوار، لا ديزاكتيفيتها كيمشي، الا درت ليها كوشي كيولي نوار، وبذلك تيولي تيدير لي هنايا الترقيم ديال لي ديابوزيتيف. يمكن لي نجي هنا نقول له نو با افيشي سور لا ديابوزيتيف دو تيتر، يعني الديابوزيتيف الاولى ما ديرليش ليا فيها ترقيم، خليها خاويه. اي اونفان غادي نقول لي ابليكي بارتو وغادي نلقى عندي لي ديابوزيتيف كاملين ولاو مرقمين كيف ما تنشوف هنايا 2 3 4 انسو دو سويت. النقطه المواليه هي انسيري ان نوتيت اي بي دو باج. الوغ باش انني ناجوتي واحد لونتيت، يعني واحد الكتابه اللي هي كتعاود عندي في كاع لي ديابوزيتيف ديالي، تقدر تكون الفوق او لا تقدر تكون لتحت. نقدر نكتب فيها مثلا سميتي، نقدر نكتب فيها لا سوسيتي اللي انا خدام فيها او ليكول اللي انا كنقرا فيها. الوغ واحد السميه اللي بغيت تعاود عندي في كاع لي زوطخ ديابوزيتيف. الوغ غادي نجي لهنا في انسيرسيون جروب تكست، غادي نلقى عندي اونتيت اي بي دو باج. فاش نكليك عليها كتفتح عندي تيقول لي هنايا عندي جوج اختيارات، يا اما ديابوزيتيف ولا كومونتير اي دوكيمون. شنو هو الفرق ما بيناتهم؟ ديابوزيتيف هي واحد لونتيت او واحد البي دو باج اللي غادي يطبق عندي في وسط لي ديابوزيتيف، يعني وانا كنقدم عرض واضح. يعني هنا في لي ديابوزيتيف
يمكن لي نجي نقول مثلا هنايا هو على اليمين او فاش كوشيتو ولا بالكحل، يعني اجوتي مثلا لا دات دو جوردوي باغ اكزومبل، او لا نجي نقول ليه نيميرو دو ديابوزيتيف، او لا بي دو باج. نقدر نجي هنايا ونكتب اشنو انا بغيت، شنو بغيت انا يكون عندي هنا، نقول لي ابليكي بارتو. بذلك هو دروك غادي يطبقها في كاع لي ديابوزيتيف. ولكن اشنو هي الثانيه اللي هي كومونتير؟ فاش نقول كومونتير بليتو شفتو بعدا هنا بين نطبق عندي في الديابوزيتيف، هو زادني لا دات وزادني موصبني ملال وتتعاود عندي دروك هذه في كاع لي ديابوزيتيف ديالي. نمشيو نرجعو نشوفو اشنو هما لي كومونتير. هادو اللي قالوا لي كومونتير اي دوكيمون، تشوفوا بان عنده هو 4 ديال البلايص فين يمكن لي انا نكتب. هذا لا فيرسيون امبريمابل، يعني الا بغيت انا نطبع هاد بريزونطاسيون كيفاش غادي يكونوا عندي لي زونتيت. مثلا نقول ليه دات اور مثلا الفوق، ها هو غيكتب لي لا دات الفوق. نيميرو دو باج غيكون عندي هنا لتحت. اون تيت مثلا نقول باور بوينت 2013. بي دو باج نقول مثلا موس بني ملال، نقول لي ابليكي بارتو. الا جيت انا نشوف فانا متلاحظ شنو هي موس بني ملال وفين هي باوربوينت 2013 ما كاينينش عندي هنايا. ولكن الا مشيت للافيشاج غادي نلقى عندي هنايا باج دو كومونتير، يعني عطاني لا فيرسيون امبريمابل ديال لا بريزونطاسيون. كيف ما تنشوف هنايا ها هو عطاني هنايا باوربوينت 2013، عطاني لا دات دو جوردوي، عطاني موس بني ملال ونيميرو دو باج، وهي الديابوزيتيف الاولى. وهنايا نقدر نكتب واحد لو تكست ديالي اولا واحد الكومونتير ديالي. الديابوزيتيف الثانيه كذلك، الثالثه، الرابعه، انسو دو سويت، باش انني نحصل على هاد لي كومونتير هذا. رجع للمود دافيشاج اللي هو نورمال. قبل ما نشوفوا لي تيم وحنا نيت هنا عند لافيشاج نشوفوا شنو هما هاد لي مود دافيشاج. انا عندي هنا اول حاجه هي مود نورمال اللي انا كنعرف كيكون عندي هنا هاد الفولي هذا اللي فيه كاع لي ديابوزيتيف ديالي اللي انا كنخدم عليهم. وهنايا كاين عندي ديابوزيتيف اونكور اللي انا خدام فيها. كاين عندي كذلك هنا مود بلون. شنو هو مود بلون؟ باش نكليك عليه تعطيني كاع لي ديابوزيتيف اللي عندي والمحتوى ديالهم، باش انني تنبقى غادي نسويفي لا بريزونطاسيون ديالي فين انا كاين وعلاش انا خدام بالعناوين بكل حاجه. مود دافيشاج اللي هو تريوز دو ديابوزيتيف، تنكليك عليه تعطيني كاع لي ديابوزيتيف قدامي مشات فين وحده بوحده اللي بغيت انا نخدم عليها. ندير عليها دوبل كليك وهي تتفتح قدامي في اخر مود كنت فاتح اللي هو مود بلون. اي اونفان مود كومونتير هو اللي قلنا لا فيرسيون امبريمابل. اي مود دو ليكتور الا بغيت انا نقرا هاد لا بريزونطاسيون ديالي، يعني انا نشوفها قدامي ونقراها مود دو ليكتور. هاد لي مود هادو كاملين اللي كنا شفنا فوق فهما كاينين عندنا هما نيت اللي لتحت، يمكن ليا كاملين كذلك نافيغي ما بيناتهم هنايا حتى ترجع المود اللي هو مود نورمال ديالي هنا. اخر نقطه عندنا في الفيديو ديال اليوم هو موديفي لي تيم دو لا بريزونطاسيون. انا عندي هاد البريزونطاسيون هذه وبغيت نموديفي ليها التيم ديالها. بغيت انني نشونجي ليها واحد لو تيم ونختار واحد اللون واحد الشكل بحال كما كنا شفنا في البدايه ديال لي موديل. فانايا تنمشي للافيشاج، كنمشي ترجع الماسك دو ديابوزيتيف، كنلقى عندي هنايا لي تيم. الوغ موديفي لو تيم لي تيم، وكنلقى عندي هنايا لونسومبل ديال لي تيم اللي انا كاينين عندي. نختار منهم التيم اللي انا عجبني ونقول ليه ابليكي، وبذلك هو غادي يطبق على كاع لي زوطخ ديابوزيتيف. ابخي نقول ليه ديزاكتيفي مود ماسك، وطلعت بان التيم اللي انا اختاريت راه طبق عندي في كاع لي زوطخ ديابوزيتيف. وبذلك غادي نكونوا سالينا لي دو بارتي ديال هذا الفيديو ده اللي كريي دي بريزونطاسيون اي ميتر ان فورم بريزونطاسيون اون اوتيليزون ماسك دي ديابوزيتيف. والفيديو الجاي ان شاء الله عندنا فيه محتوى اخر. شكرا.